صباح الخير، صباح الانوار. J'espère que راكم ça va، j'espère que راكم bien، j'espère que صحتكم راهي بخير وعلى خير. Donc voilà يا البنات، كيما شفتوا صباح les stories تاعنا وكل شيء، رانا دخلنا لكم السلعة الجديده. Enfin الحمد لله يا ربي وصلت. كيما دائما نقول لكم، رانا جبنا لكم un peu de tout، جبنا لكم soit تاع كبار، soit تاع des jeunes filles، جبنا لكم المحجبات وال civilisées، genre ما كيما نقولوا ما درنا ما حزنا حتى واحد، جبنا لكم كلش، soit المحجبات soit civilisées، كلش كلش. جبنا لكم les chemises، جبنا لكم les trench-coats، جبنا لكم les modèles presque كامل. Donc جميع حاجة طلبتوها منا انا عاودنا جبناها لكم، يعني اي حاجة هضرتوا لنا عليها déjà من قبل في les lives ولا في les lives ولا في la discussion، انا جبناها لكم منهم. Donc voilà، نجيو ولا مازال؟ ماشي غير تحبوا تجيو ارواحو، mais مازال ما فرزناش الحاله. دوك نعطي لكم ال magasin وتشوفوا كيفاش راهي الدعوه. Voilà، بارطاجيو باك ال live s'il vous plaît، ربي يستركم، بارطاجيو باش اللي راهم intéressés يلقاو رواحتيهم، و même اللي يعني حابين يشريو، اللي منا اللي قاعدين يشوروا، parce que انا جبنا لكم saison الجديده، جبنا لكم يعني حوايج تلبسوهم قبل الناس bien sûr كالعاده. لكم des chemises، يعني حوايج تربيه، حوايج هكا. Et puis voilà، دوك ندور نبدا لكم à peu près، نبدا لكم من بعد من les trenchs. Voilà، شوفوا les trench-coats، انا عاودنا جبنا لكم les trench-coats. ام بيجات، سلام لوزة، ça va؟ الحمد لله، ربي يعيشك حبيبتي. Voilà، شوفوا جبنا لكم les trenchs. كيما على بالكم les trenchs تقدروا تلبسوهم ربيع، تقدروا تلبسوهم يعني في الجو ما هو بريد ما هو سخون، يعني تلبسوهم في ربيع، تلبسوهم يعني في الجو تاع خريف هكا، parce que ما همش تاع برد بزاف وما همش سخانه بزاف، يعني هكا هكا. Voilà، انا عاودنا جبنا لكم autant que la fois passée شفتوني لابسه trench-coat، كامل سقسيتوني عليه في ال live، باقيين تسقسيو فيا est-ce que les trenchs هادو راهم متوفرين، est-ce que non، est-ce que هكا، est-ce que هكا. انا جبنا لكم، راهم هبطوا directement من الترك، ما تشوفوش هكا راهم شوية مكمشين parce que هذا حليناهم من الشوالات ومن الكراطن هذا وجبدناهم. Donc voilà، les couleurs راهم كامل disponibles، كاين كما تشوفوا marron، كاين noir، كاين le beige، كاين هذا اللي رايح شغل ال blanc رايح ال gris، كاين ال vert militaire و noir. Voilà، صراو الجين كاين؟ Non حبيبتي، كاين غير les modèles اللي كانوا déjà كاينين. شحال من فضلك؟ 290 الف les trench-coats يا البنات، 290. Les tailles كاينين من 38 حتى ل 48 normalement، ثم كامل تلبسوا soit ضعيفة soit اللي بصحتها، كامل تلبسوا يا البنات. Donc مرحبا بكم. La finition بزاف هايلة كما راكم تشوفوا، شوفوا الخياطة، شوفوا الخياطة كيفاه مدوبلي كلش. شوفوا كيما هاد الموديل جاي ب les poches هكا و les boutons، كاين اللي جاي هكا sans poches، جاي طول des boutons هابطين، وكاين هذا يتلبس croisé. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Voilà، شوفوا يا البنات، قلت لكم 290، هذا 290 les trench-coats، هذا جاي croisé باكي تشبه، يعني عندكم les choix بزاف. قلت لكم les tailles راهم من 38 حتى ل 48 normalement، ولا ماشي 46. Voilà، l'essentiel في الحدود هادو راكم تلقاو les tailles، يعني وحده بصحتها وحده ضعيفة رايحة تلبس. Les modèles راهم disponibles، قلت لكم لي جاي طول ب les boutons وفيه les poches، كاين اللي ما فيهش les poches، كاين هذا ثاني فيه les poches، كاين اللي هابط طول كيما هذا تلبس croisé باكو يتشبح. Voilà les couleurs، voilà كيما قلت لكم les couleurs هاكم تشوفوا فيهم بعينيكم، كاين ال vert militaire، كاين هذا ال blanc اللي رايح لل gris هكا ولا البيج رايح لل gris، كاين هذا ال marron، كاين noir، كاين marron هذاك اللي فيه les poches. Voilà، يعني les modèles راهم متوفرين و les couleurs راهم متوفرين. ارواحوا برك، مرحبا بكم، قيسوا شوفوا، كما دائما نقول لكم ارواحوا قيسوا خير، كي تقيسوا حتبان لكم الحاجة خير وخير. هكا راهم مكمشين parce que جبدناهم من الكراطون وكلش، هذا وين جبناهم اصلا، سلعه هذا وين وصلت، رانا نفرزو فيها كما راكم تشوفوا البنات راهم يفرزوا لكم، رانا نفرزو. Malgré كاين ثاني des clientes هكا اللي دائما يجيونا، راهم ثاني في المحل. Voilà، sinon جبنا لكم ثاني الموديل هذا تاع les chemises. هذا الموديل تاع les chemises يا البنات بزاف هايل، يتلبس soit المحجبه soit civilisée avec des ceintures، وكتا يتلبسوه avec des bas ومنا و baskets. Sinon يليق même les enceintes، هضرتها déjà في ال live تاع الانستغرام، بديت نعاودها لكم هنا. يليق même les enceintes parce que جاي هكا évasé كي شغل، يعني وحده كي تعود كرشها خارجه ولا يليق لها parce que جاي عريض من تحت، جاي شغل une robe هكا هايل بزاف، يعني même les enceintes يليق لهم. Voilà les couleurs اللي فيه ال vert، فيه ال rose، فيه ال bleu. شوفوا ال détail منه هكا على اليدين، شوفوا هايل بزاف البنات، مليح يهبل هذا الموديل. عندكم هذا ال blanc، عندكم ال marron و le beige هذا. Voilà، هذا 220 الف، c'est tout البنات. Les chemises كامل راهم 220. مرحبا بكم من جهة ال magasin اختي. حبيبتي، ال magasin في سيدي مبروك، supérieur بازار كاتي، deuxième étage، deuxième étage. البازار تاع كاتي هذا يا البنات، كاين ما يعرفوش، هذا البازار اللي حاله فيها ديك ال crèmerie ou bien الكافات ايغلو. Sinon ادخلوا le profil، اهبطوا، تلقاو فيديو تاع localisation حاطينو à la une، تلقاو تاع localisation exacte هكا. خير وخير، c'est tout. زيد شو زيد نعت لكم يا حبيباتي؟ قلت لكم les chemises، رانا جبنا لكم les modèles هايلين، جبنا لكم des modèles بزاف بزاف بزاف. شوفوا هذا تاع les perles هذا، شوفوا يجي ال col تاعو اللي ب les perles، بزاف هايل، جاي طويل تاني هكا. فيه les couleurs، فيه، شوفوا هذه ال vert، vert d'eau هكا، فيه ال rose، فيه ال noir، فيه ال blanc، شوفوا ال vert ثاني، فيه toutes les couleurs، فيه la gamme كاملين يعني تاع les couleurs. ال marron، شوفوا كيفاه la finition تاع les perles، شوفوا مخيطين très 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 bien، راهو هايل بزاف البنات. راهي سلعه تركيه 100%، donc مرحبا بكم. ان شاء الله يعجبكم الشيء اللي راهو متوفر عندنا. Voilà، عندكم ثاني ce modèle، دوك نعطيهم لكم معلقين. عندكم ثاني هذا اللي جايب les perles، شوفوا جي ريشه هكا. كيما كاين هذا ال simple، ال modèle اللي جاي simple. Voilà، شو نزيد نعطيكم؟ كاين هذا الموديل اللي يجيو les perles تاعو، يجيو les perles تاعو في الكتاف. شوفوا les perles تاعو جايين في الكتاف، حاجة واو، حاجة tendance هايله. نبدلو لكم شويه، حبينا نخرج لكم شوية من les chemises هذوك اللي مطلوقين طول ولا تاع السنسله في الرقبة هذوك. بدلنا لكم، جبنا لكم هذا الموديل. شوفوا تاع الريشة كيفاش جاية الريشه. حبايبي، شوفوا سوزي زينة، راني نستنى نشوف عليك القش. مايار ابتهال، merci beaucoup حبيبتي. دوك نكمل لكم برك، شوفوا نكمل لكم برك ونفرزوا لكم هاد الحالة اللي راهي في الحانوت ونصور لكم كل شيء باش تشوفوه كيفاش يتلبس احسن، لانه دائما هكا الحاجة المعلقة ما تبانش، mais كي تتلبس وديري لها حطتها وتعدليها وكلش تبان خير وخير. يعني يليقوا بزاف، يليقوا البنات اللي قاعدين يعقدوا، يليقوا للربيع. زدنا لكم موديل خلاف، شوفوا هذا يجي uni وفيه هاد les perles هكا، شوفوا يجيك شغل V V V لتحت لتحت، هايلين البنات. كاين les couleurs، كاين toutes les couleurs. شوفوا هادي ال vert d'eau تاع اللي يجي في الكتاف فيها الحجر، شوفوا حاجة بزاف واو. انا راني en amour مع les chemises، malgré ما لبستش les chemises، mais هادو داو لي vrai، داو لي عقلي. شوفوا هذا جاي coupé، هذا الموديل نحكي لكم عليه شوية، نقصر لكم عليه مليح. شوفوا البنات هذا الموديل جاي coupé، جاي قصير، يتلبس avec des tailles hautes، des pantalons، يعني اي نوع تاع بونطالون يطلع الفوق، soit carré soit pattes d'eph soit cargo، يليق مع tous les modèles. تحبوا تلبسوا avec des baskets، تحبوا تلبسوه style classique مع des sandales et tout، كيما تحبوا. شوفوا كيفاش جاي la finition تاعو هايلة. و les tailles كاينين، كاين حبيبتي، كاين les tailles. خطر هادي رانا جبنا لكم في بزاف des trucs، ما نقولكمش كامل mais بزاف حوايج جبنا لكم فيهم les tailles، كاين حتى 46 في بزاف حوايج. Voilà، شوفوا قلت لكم، شوفوا la finition جاي ال manche تاعهم يجي منه هكا bombé. هاد العفسه، le col منا، les boutons من هكا، des petits هكا détails تاع الكتيبه. هاي بزاف هذا البنات اللي قلبنا تمانس، اللي même les petites filles يقراو CEM، يقراو lycée، يليق لهم جميع jeunes filles جاية ماسكه ضعيفة ولا شوية بصحتها هكا، يليق لها هذا الموديل مع des pantalons، ولا même لي يجيو شوية يحبوا يلبسوا شوية مستور، يليق لهم مع des vestes classiques من الفوق. يليق روعه روعه روعه. oui، حاجة كي تلبس خير، bien sûr. حبيبتي قولي لنا على les tailles. bien، شوفي حبيبتي، دوكا السلعة راهي مرويه، شتي؟ من بعد كي نعلق لكم كلش، من بعد ماني نشوف لكم بال détail الحوايج اللي راهم كاينين ولا les tailles اللي فيهم. voilà، زدنا لكم هاهي هذه la chemise، قلنا لكم فيها les couleurs اللي فيها، كاين ال vert، كاين ال blanc، كاين بزاف les couleurs. عندكم تاني هاد ال style تاع les pulls راهو dispo. كاين تاني موديل هاد تاع les chemises، يجي طول هكا uni، la matière تاعو هايلة بزاف البنات، حاجة top، حاجة du waouh على الاخر، avec des prix raisonnables، 220 الف c'est tout. يعني رايحين تلقاو grave راحتكم في les prix اللي راهم كاينين مع des trucs هكا. شوفوا هاد تاني الموديل في ال coupé، شوفوا في ال coupé تاني هذا، ويتشبح منا يطلع هكا. شوفوا، تحبوه يطلع، تحبوا تخليوه طويل هكا. les couleurs في هذه ال bleu ciel هايلة rien à dire، فيها ال vert d'eau، فيه les couleurs تاني. كما قلت لكم يا البنات، يا حبيباتي، يا حلوين، كي نحطوهم خير وخير يبانوا خير وخير معلقين، وكي نقيسهم يبانوا احسن. كاين ثاني هادو اللي يجيو هكا، les modèles بزاف disponibles. كاين الموديل هذا ثاني، شوفوا هذا الموديل ثاني هايل بزاف تاع زارا، شوفوا، ومعاه الحزام تاعو. voilà، هذا ال coup de cœur تاعي اللي راهي عجبتني من شتا في اسطنبول وانا هابله عليها. voilà، شوفوا les vestes fourrure، واش من موديل جبتو اختي؟ les sweats جبنا la fois passée. شوفوا les chemises هادو يجيو فيهم هكا des poches في ال noir، كاينه ال blanc، كاينه ال noir avec des poches في ال blanc. شوفوا شوفوا، هايلة بزاف. كاينه هذه ال beige ب des poches تاني في ال blanc، جايين طوال هادو البنات. كما شفنا المحجبات، شفنا ال civilisées، كل وحده وال style تاعها، donc ما نقدروا نجيجيو حتى واحد. هذه حاجة لازم تعلموها، ما نقدروا نجيجيو حتى واحد على اللبسه تاعو، ما نقدروا نهضروا على حتى واحد على اللبسه تاعو. والشيء اللي نجيبو حنا رانا نجيبو ل toutes، كما نقولوا الجميع فئات المجتمع كما نقولوا. donc voilà، عندكم تاني هذا الموديل راهو في ال coupé، يجي style corset، هذه تتحدد تخرج رايعه، فيها les couleurs bien sûr. شوف style corset هكا كي تتلبس بزاف هايله. شوفوا الغاز تاعها بزاف هايلة. انا راني en amour مع هادو كامل، autant que شفتوني انا راني ضعيفة مانيش سمينه et tout. سما هادو هو ال style تاعي مع des trenchs من الفوق ولا عفسه طويلة من الفوق وخلاص. les pulls تاني هاهم.